بعد نحو شهر على مأساة غرق قارب الموت في بحر طرابلس، ظهرت مساع يقوم بها اللواء أشرف ريفي بالتعاون مع مغتربين في أستراليا أدت إلى التواصل مع شركة هندية تملك غواصة صغيرة تتسع ل3 أشخاص قادرة على المساعدة في انتشال القارب من عمق البحر. تواصلنا مع الأهالي، بكل أسف تبين أنه في عدد كبير جدا من الجثث ما بينت لحديت هلا الحقيقة، في ما بين 28 ل 33 جثة وأغلبيتهم أطفال ونساء. يبدو هن اللي كانوا بالكابين تبع الزورة اللي الباب جرار ظاهر مسكر عليهم وغرق فيهم بسرعة بدون ما يكون عندهم إمكانية يخرجوا من الزورة الحقيقة. مفهومنا لشهدائنا، مفهومنا لضحايانا، مفهومنا لرجالاتنا، لإنساننا، نحضر الرفات. بحسب المعلومات فقد حددت قيادة الجيش نقطة غرق القارب على عمق 470 متر تقريبا، والغواصة الهندية قادرة على الغوص حتى عمق 2500 متر، بعدما كانت أخرى أوروبية تم التواصل معها قادرة على الغوص إلى 400 متر فقط. تقديراتي انا برجع باكد تماما انه الامور بين اليوم او بكره توقع على الاتفاقيه، يحدد امتى وصول الغواصه ويحدد امتى بنلاقيها وكيف بالعمل. تقديراتنا حد الاقصى 7 ايام لازم نكون تقريبا خلصناها. الغواصة الهندية بحاجة إلى 20 يوما للوصول إلى سواحل طرابلس وبدء العمل على انتشال القارب والجسامين بمساعدة القوات البحرية في الجيش اللبناني. بدي اوجه الشكر لكل المعنيين الحقيقه، اول شيء لربيع فتفت اللي فعلا قام باتصالات كثير حسيسه وضخمه مع الشركه الاوروبيه بالاول، بعدين بحثا عن الشركه الثانيه اللي عندها غواصه بتنزل لعمق اكثر من اللي كان. بدي اوجه شكر خاص وتحيه خاصه لقائد الجيش شخصيا اللي فعلا عملت اجتماع اخير انا وياه مع قائد البحريه وحط اذا كل الامكانيات البحريه اللبنانيه بتصرف الاهالي، بتصرف هاي العمليه الانسانيه الكبرى والوطنيه كذلك الامر حقيقه. يضاف انه الاهالي صاروا مطمنين انه هناك فعلا تحقيق شفاف يجرى باشراف قائد الجيش شخصيا، من أخطأ يعاقب. بحسب المعلومات تبلغ كلفة العملية 250 ألف دولار تقريبا. أبدت القوات اللبنانية وشخصية خليجية الاستعداد لتحملها، لكن جمعية من أبناء الشمال في أستراليا أصرت على تسديد التكاليف لانتشال شهداء الهجرة.